الحمد لله صاحب الجلالة، والصلاة والسلام على محمد صاحب الرسالة. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. سادتي الأعزة، الإسلام ديانة كل زمان ومكان، والأمة الإسلامية هي أمة عالمية لا تقيدها الثغور ولا توقفها الحدود. ومن المعلوم أن الأمة كلما عظمت وكبرت عظمت مسؤولياتها وكبرت مصائبها وتحدياتها. ولله در القائل: على قدر أهل العزم تأتي العزائم، وتأتي على قدر الكرام المكارم، وتعظم في عين الصغير صغارها، وتصغر في عين العظيم العظائم. إخوتي في الله، فلم يمض يوم ولا ليلة في حياة أمتنا المجيدة إلا وتحيط بها العواصف الهائلة، ولكن هذه الأمة وجدت من الله سبحانه وتعالى الهمة العالية والعزيمة القوية، فقد واجهت كل هذه العواصف بوجه طلق وعزم رفيع وحمية قوية، وأثبتت أنها هي خير الأمم على وجه الأرض. سادتي الأعزة، يقول الفيلسوف الكبير الشيخ الرئيس ابن سينا في كتاب السياسة: إن المرء إذا أراد أن يصلح حاله ويداوي داءه فعليه بمعرفة جميع أوجه الفساد والاطلاع الكامل على أحوال مرضه المبيد، فالمعرفة هي الخطوة الأولى للإصلاح. ولذا من الواجب علينا أن نلقي نظرة عميقة على أحوال العالم الإسلامي، ونقوم بالدراسة الدقيقة، ونطلع على الأزمات والمشاكل الرئيسية التي تسببت لانحطاطنا وإساءة أحوالنا. فالعالم الإسلامي في عصرنا الراهن يواجه العديد من التحديات، وعلى رأسها استيلاء الأجانب على أراضي المسلمين، غصب حقوق الأقليات المسلمة في الأقطار الأوروبية والهند والصين وما عدا ذلك، تخلف المسلمين في مجال العلم والاكتشاف والاختراع والصناعة والتجارة، الاستهزاء بالمقدسات الإسلامية على مستوى العالم، تفرق المسلمين وتشتتهم على أساس الدولة واللون والطبيعة واللغة والمسالك الفقهية والكلامية وعدم وحدتهم. إخوتي في الله، هذه هي العناصر الرئيسية والأمراض الأساسية التي يجب علينا أن نجد لها حلاً ونكتشف لها دواءً. ولكن ما هو الحل؟ وما هو الدواء؟ الحل هو أخبرنا مالك رحمه الله بقوله: إنه لا يصلح أحوال آخر هذه الأمة إلا ما أصلح أحوال أولها، ألا وهو الإيمان. فإن الله تعالى يقول: ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. ألا وهو القرآن كتاب الله، فإن النبي صلى الله عليه وسلم يقول: إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين. وحل أزمة الاستهزاء بالمقدسات الإسلامية أن نقاطع كل من يرتكب هذه الجرائم، سواء كانت دولة قوية أو قوة عالمية، وأن نقيم الأنموذج الصحيح للإسلام أمام الدنيا، وأن نزيل عن أذهانهم الشكوك والشبهات. وكذا من الواجب علينا أن ننشئ الدوائر العلمية المليئة بكل أدوات الكشف والاختراع
المزينة بجميع الوسائل المختبرية، وأن نحرض أجيالنا على التعليم والتحقيق، وأن نؤسس الجامعات والمدارس والكليات، وأن نوفر فرصة التعلم لجميع أبنائنا المسلمين. وبهذا نستطيع ساداتي الأعزة، وبهذا نستطيع أن نتجاوز كل هذه المصائب ونصل إلى ذروة المجد والرقي والعلا. وأقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين.